السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في نشرتكم اليومية عن نادي ريال مدريد. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. مبابي يقود ريال مدريد لعبور مانشستر سيتي. ريال مدريد يحقق فوزا كبيرا على مانشستر سيتي بنتيجة 3-1 ويتأهل إلى دور 16 من دوري أبطال أوروبا. النجم الفرنسي كيليان مبابي تألق بشكل لافت وسجل هاتريك تاريخي ليواصل تألقه هذا الموسم. هل تعتقدون أنه الأحق بالكرة الذهبية؟ مبابي يقترب من رقم كريستيانو رونالدو. بعد الهاتريك الأخير وصل مبابي إلى 28 هدفا هذا الموسم ليقترب من رقم كريستيانو رونالدو في موسمه الأول مع الملكي. هل سيتمكن مبابي من تحطيم هذا الرقم؟ نيمار يشيد برودريغو. النجم البرازيلي نيمار أشاد بمواطنه رودريغو بعد أدائه الرائع أمام مانشستر سيتي، واصفا إياه باللاعب المذهل. رودريغو يثبت يوما بعد يوم أنه مستقبل هجوم ريال مدريد، عودة ماندي لمستواه القوي. الظهير الفرنسي فيرلاند ميندي يثبت جدارته من جديد، حيث ظهر بأداء دفاعي صلب خلال المباريات الأخيرة ليصبح خيارا أساسيا في تشكيل المدرب كارلو أنشيلوتي. احتجاج جماهيري في البرنابيو. جماهير ريال مدريد تخطط لتنظيم دقيقة احتجاج خلال مباراة الفريق المقبلة ضد جيرونا، اعتراضا على قرارات الاتحاد الإسباني. ما رأيكم في هذا التحرك الجماهيري؟ المباراة القادمة لريال مدريد. الملكي يستعد لمواجهة جيرونا يوم الأحد المقبل في سانتياغو برنابيو ضمن منافسات الدوري الإسباني. هل يواصل الفريق سلسلة انتصاراته؟ شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى دعمنا بالإعجاب والاشتراك. نراكم في فيديو جديد.